اللي يحب يحكم يجي يهضر مع بابا. تفكروا دائما هذه النصيحة. اللي يقول لك علاه كي رايح العرس هو ماشي même pas متزوج بك، هذاك déjà هذاك toxication، هذاك كارو دخان، هو بروحه كارو كبير double canon. اجبدي على قد ما تقدري، ما تلبسيش هذه اللبسه ما نحملهاش. يدير لك خمار ويلبس لك قيطان، الخمار الحجاب على كل حال c'est quelque chose de bien، parce que نتوما نعرفكم تحبوا تقلبوا هدرتي. يلبس لك قيطان هاك كلشي في ال bleu nuit. واي واش درت لك انا؟ عدوتك اخليا، واش درت لك بالله؟ كي شفتني عجباتك la taille وعجباتك الفورما، وبلا ما تتزوج بيا، بلا ما تدخلني، بلا ما تخرجني، باغي تلبس لي قيطان. تقولي ما تهضريش مع صاحبتك هذيك ما عجبتنيش، OK نجيب لي وحده خير منها، وري لي حاجة خير منها. Ça c'est la toxication en personne.